شو هي الصورة؟ أول شي اختار فريق. طيب تشيلسي. أنا رح أعطيك مان سيتي. 4 أسئلة بتخسر إذا ذكرت اللي بالصورة. تمام. ماشي؟ يلا. انتقال مباشر. بالمر انتقل من مان سيتي لتشيلسي. ملاعب الفريقين. الاتحاد وأولد ترافورد. بطولة حققها واحد ما حققها الثاني. صعبة، بيناتهم دوري إنجليزي، دوري أبطال أوروبا، إيه اليوروبا ليج تشيلسي. أشهر لاعب حاليا للفريقين. هلا مع تشيلسي رح أروح مع كول بالمر بما إنه ذكرته، بدي أذكره مرة ثانية. مع مان سيتي بدي أروح مع عمر مرموش. تتوقع الصورة من بين الشيء اللي ذكرته؟ لا. خمن الشيء الموجود بالصورة. طيب رح أعطيكي شو الشغلات اللي أنا متوقع إنه هي موجودة بالصورة بما إنه أنت أعطيتيني مان سيتي. ممكن يكون لوجو مان سيتي، جوارديولا، هالاند، لهيك أنا رحت مع عمر مرموش، وممكن يكون ملعب الاتحاد. لا، ما أنا موجود بيناتهم. سؤالك الأخير. هل يلي موجود بالصورة هو إنسان لاعب؟ لا. هل يلي موجود بالصورة هو كأس دوري أبطال أوروبا؟ لا. دوري إنجليزي؟ والله كان لازم أقولها.